فيروزة ليش مع الأميرة مريم؟ هي بالأصل كانت بخدمتها قبل ما تنتقل يا مولاي، بس سحبناها من الخدمة ونقلناها على مهجع المفضلات بناء على أوامر جلالتك. بس لأنه مولاتي السلطانة مريم وفيروزة كانوا يقضوا وقت مع بعضهم، مشان هيك عم نسمح لها تكون معها مشان ما نصير.